عطيتيني 5 سنين وبقيتيش كتعرف دير هنا. تذكرتيني اصاحبي 5 سنين ما شفتوش، دابا ما عرفتش صوتي. تخيلوا معايا واش حيت انا ما بينش مع الكمامة ونضادر ما عرفتش، ولكن راه صدم. لا ولا خدم معايا ال service. مفاجأة سارة هذه. الخوت 5 سنين ما شفتش الوالد، ودابا الوالد كاين في كندا عند الخوادري، وانا متفق انا والخوادري الخوت باش نديروا ليه واحد ال prank بلا خبارو. خليكم معنا الخوت حتى الاخر ديال الفيديو، كنتمنى ان شاء الله يعجبكم. المهم الخوت، هذا هو المول اللي جا ليه الخوادري والوالد. قال لي راه غادي نكونوا في واحد الجرده كاينه على الدخله. المهم غنمشيو نطراكيوهم الخوت وغنبداو ال prank ان شاء الله، خليكم معنا. السلام عليكم الخاوه، محتاج دراهم transport، الله يرحم بابك. الله يرحم بابك خويا، راني ما رانيش نطلب، راني محتاج، الله يرحم بابك خويا. اسمح لي يا خويا. الله يرحم بابك خويا، عاوني الله يرحم بابك. خويا كندا راه ماشي ديال الطلايب. الله يرحم بابك خويا. غادي يلعب. الله يرحم بابك اخويا. ناري الخوت، تخيلوا معايا الوالد ما عرفش الصوت ديالي، ناري غيهرب ليا صاحبي. 5 سنين ما شفتوش، دابا ما عرفتش صوتي. تخيلوا معايا واش حيت انا ما بينش مع الكمامة ونضادر ما عرفتش، ولكن راه صدمني ما نكذبش عليكم. اش بان لكم الخوت؟ دابا غنمشيو نصدموه وغنفاجئوه. دابا اجيو معاه، اجيو معانا تشوفوا الصدمه. اجي واش سحر بحبهم هادو. نط عينا صح. كيفاش انا ولا ذكرتيني 5 سنين وبقيتيش كتعرف دير هنا. تذكرتيني اصاحبي، كما درتي شي ولاد اخرين ولا شي لعبه. يلا يا ودي، الله يا ودي، مفاجأة واعرة هذه. الحمد لله، الحمد لله. واش ال plan ديالك؟ نكرتيني، بقى لك تحيدني من الحالة المدنيه. وانا باير في ميريكان، عندك مشاكل، قلتي ما يمكنش نجي. ملي لقيتك انا راه تفاجأت. ياك تصدمتي؟ صدمتي قولتك ياك؟ وقولي ديال المغاربه. لا راه درت لي واحد شكرا، شكرا على المفاجاة. ولا خدم معايا ال service. مفاجأة سارة هذه. ياك ما تصدمتيش بعدا باش شتيني؟ الحمد لله، الحمد لله ملي تشوفنا هذاك. الله يعاونك الوالد، الله يعاونك. الله يرضي عليكم والله يصلحكم والله يعاونكم. الله يحفظك، يلاه مشي. خدت تشارك معاه، تبارك الله عليك.